تلقي 3 ألمان حتفهم في تحطم طائرة صغيرة في جنوب إسبانيا. وأفادت وكالة الأنباء الألمانية مساء اليوم نقل عن مصادر من مصلحة الطوارئ في إقليم الأندلس بأن الحادث وقع في منتزه طبيعي يقع على مسافة نحو 50 كيلومترا شرق ملقا، إذ أكد متحدث باسم وحدة شرطة المدنية اليوم الاثنين عن جنسية الضحايا الألمان، مشيرا إلى أنه ليس لديه المزيد من التفاصيل بشأنهم. وأضافت الوكالة استنادا إلى صحيفة سور الإقليمية في عددها الصادر اليوم أن الضحايا هم قائد الطائرة وزوجته وكلاهما يبلغان 60 سنة، بالإضافة إلى امرأة 45 سنة. وتابعت الصحيفة أنهم كانوا ضمن مجموعة كانت تقوم برحلة على 7 طائرات من ألمانيا في اتجاه المغرب. ووفقا للبيانات فإن الطائرة المنكوبة كانت تحلق في الجو أول أمس في إقليم بيروبين أقصى جنوب فرنسا، ثم توقفت الطائرة في موطأ كسامل بإسبانيا، وذلك قبل أن يواصل الركاب طيرانهم مرة أخرى إلى غرناطة، لكنها سقطت قبل الوصول إلى هناك بحوالي 50 كيلومترا. ولم تتمكن قوات الدفاع المدني من انتشال جثث الضحايا حسب ذات المصدر إلا بعد ظهر أمس، وقد فتحت السلطات الإسبانية المختصة التحقيق في الحادث للكشف عن الأسباب